المحطة ديال درب الطلبه. Donc بالنسبة للناس اللي غادي يجيو في هاد الترامواي اللي هو النمرة 3 في الدار البيضاء وباغيين يمشيو لعين دياب، ما عليهم الا ينزلوا في هاد المحطة باش يركبوا في la ligne 2 الا كانوا باغيين يمشيو لعين دياب ولا باغيين يمشيو المعاريف ولا باغيين يمشيو، المهم ولا الولفه. اما الا كانوا باغيين يمشيو للبرنوسي، la gare عين السباع، المهم برنوسي في السينما وداك الطلبه. عرفتي علاش؟ لان هاد البلاصة هنا على اليسار ديالنا هو درب الطلبه، قديمة درب الطلبه، معروفة درب الطلبة في المقاومة فاش كان استعمار وداك الشيء، معروفة درب الطلبه. المهم حنا دابا هادي على اليسار غادي نقطعوا ال chantier وغادي نوصلوا لدرب السلطان، قيصرية درب السلطان، وغنبداو بقيصريه اخماسي هي اللي على اليسار. هذا اللي قدامنا دابا perpendiculaire هو شارع الفيدا، كيجيب من حي الشيف.